كيفاش غادي تقدر تطلع لاوروبا وب0 درهم؟ الاصدقاء، في هذا الفيديو جبت لك الطرق اللي ممكن انك تطلع بهم من المغرب لاوروبا وب0 درهم. الاصدقاء، جبت لكم مواقع والايميلات ديال شركات كاينين هنايا في اوروبا. بالنسبة للناس اللي عندهم حرافي، هادو كيطلبوا الناس اللي عندهم حرافي. هذاك الشيء علاش كن insister الدراري تكون عندك حرفه، ضروري تكون عندك حرفه. واهم حاجة الاصدقاء، الا ما عندكش خصك ديرها، هو ال permis الاصدقاء. واللغه، تعلموا لي اللغة الانجليزية حتى تنفعكم هنا في اوروبا بزاف. جبت لكم الاصدقاء مواقع رسمية الاصدقاء، منهم الاتحاد الاوروبي ومنهم بعض المواقع اللي كاينين هنايا في الاتحاد الاوروبي. كاينين في الاتحاد الاوروبي كيبغيو الخدامة الاصدقاء. غنحاول انني نشرح لكم الاصدقاء داكشي عملي. غنخلي لكم الايميلات ونخلي لكم الايميلات والمواقع في الصفحه، وغنحاول نشرح لكم حتى بالفيديو الاصدقاء باش كل شيء يستافد. والطريقة اللي قلت لكم انها ب0 درهم الاصدقاء، راه ان انت كتدفع لل site، كتدفع لهم السيرة الذاتية ديالك، يعني ال CV ديالك بداك الشيء اللي فيه انت، داك المعلومات اللي عندك نتايا، مثلا عندك permis، الحرافي اللي كتخدم فيهم نتايا، اللغات اللي كتهضرهم، كتحطهم ليهم تما. ومني كيجاوبوك ولا كيوافقوا لك على شي عقد عمل في شي شركه، ديك الساعة باش كتخلص واحد les taxes ديال ال contrat ديال العمل. وديك الساعة ملي كيصيفطوا لك ال contrat كتمشي كتدفع الفيزا ديال العمل. المهم الاصدقاء، اهم حاجة الاصدقاء، ما تنساوناش j'aime، commentaire، واللي ما مابونيش في القناة يتابونا، راه مازال جاي الخير من هنا لقدام، مازال جاي الخير الاصدقاء. كنحاول نبارطاجي معكم اي حاجة اللي غتفيدكم، حتى نتوما عاونونا الاصدقاء باش نطلعوا هذه القناة هذه. المهم الاصدقاء، اول site الاصدقاء هو ديال الاتحاد الاوروبي للعمال. هذا واحد ال site اللي international، واحد الموقع اللي موثوق الاصدقاء ديال الاتحاد الاوروبي. غنخلي لكم هنايا وغادي نشرح لكم الاصدقاء في الفيديو كيفاش غادي تدخل، غادي تقلب على خدمة. كما غتشوفوا غنحط لكم اصدقاء ديال الاتحاد الاوروبي، راه غنخلي لكم في اول تعليق. كتدخل هنايا لل site، كتورك على الخانة الاولى ديال ابحث عن عمل، انا بحث عن وظيفه. المهم الاصدقاء، راه كاينين بزاف ديال الخدامي هنايا. كتجي كدير ديال يعني البلدان، كدير جميع البلدان ديال الاتحاد الاوروبي وكتبحث، كيعطيوك زعما شمن وظيفة بغيتي. انا شوف غير باش نشرح لكم، درت جميع الوظائف، يعني اي وظيفة غتبان ليا. غادي نحاول غير نوريكم الطريقة كيفاش. هنايا هبطت الاصدقاء، لقيت الدراري اللي كيخدموا في البيتزا، اللي كيطيبوا بيتزا في واحد الشركة سويديه. المهم الاصدقاء، هنايا كتهبط لتحت، كتواصل معاهم في الايميل ديالهم. المهم هما راه حاطين لك زعما حتى شنو خاصو يكون فيك، يعني الشروط اللي متوفرة فيك. هنا دخلنا لهاد الوظيفة هذه، راه كاينين بزاف ديال الناس خاصهم طباخ، الناس اللي كيصايبوا البيتزا، اللي كيعرفوا يصايبوا البيتزا. المهم انا راه كاين بالسويديه الاصدقاء، انا غنترجموا للعربية. هنا الاصدقاء ها هو ال site، الايميل ديالهم الاصدقاء اللي غتواصل معاهم. هنا قال لك المؤهلات، المهم خاصك تكون عندك الخبرة وتكون عندك اللغة الانجليزية اللي قلتها لكم في الفيديو، وخاص يكون عندك permis. يعني هادو الاصدقاء مهمين الاصدقاء. هنا الاصدقاء هذا هو الايميل ديالهم، كما كتشوفوا راه هو مكتوب. كتكليكي عليه كيدخلك direct للايميل، وكتصيفط لهم ال CV ديالك وشي شي message يكون مزيان الاصدقاء باللغة الانجليزيه. انا غير كنشرح لكم. هنا مثلا غتكتب لهم، يعني الموضوع ديال الرسالة هو كنقلب على خدمة من اجل العمل. المهم ضروري انت تكتب داك الشيء بالانجليزيه، انا غير ترجمت لكم شنو كاين. وهنايا غادي تكتب لهم زعما السمية ديالك والاهتمامات ديالك، انك كتقلب على خدمه، وال CV ديالك خاصو ضروري يكون فيه جميع داكشي اللي كتعرف دير، يعني الخدمة اللي كتعرف تخدم والبيرميات واللغه، داكشي كامل غديروه هنا. انا عطيتكم غير مثال ديال البيتزا، راه اي شركة تقدر دير. هنايا غنكادري لكم هنايا وغادي نشرح لكم الاصدقاء. اول حاجة الاصدقاء هي كتدخل ال site العالمي ديال ال site الرسمي ديال الاتحاد الاوروبي للعمال. كتدخل كتقلب على، كدير انك انت كتقلب على خدمه، حيت هذا ال site هذا كتدخل ليه نتايا باش كتقلب على خدمه، وكيدخلوا ليه حتى الناس اللي باغيين يخدموا شي وحدين. ملي كتدخل لهنايا لهذا ال site هذا، كتدخل الخانة ديال انك انت كتقلب على خدمه، وكتدخل البلايص ديال يعني الدول اللي باغي دير انت في الاتحاد الاوروبي. وانا نصيحة من عندي انايا، ماشي دير انت فرنسا ولا الطاليان ولا بلجيكا، ديرهم كاملين، دير ديال الدول ديال الاتحاد الاوروبي كاملين، ديرهم في ال site. يعني اي دولة جاتك فيها الخدمة انت غتمشي تخدم فيها، ما عندكش انت اشكال. وفي في الوظائف خاصك دير الخدمة اللي كتخدم انت. مثلا انت tricien غدير tricien، انت جزار غدير جزار، انت نجار غدير نجار، انت يا jardinier غدير jardinier، انت كتخدم في الفلاحة غدير في الفلاحه، انت كتصايب بيتزا غدير بيتزا، صافي. وملي كتقلب على خدمة كيطلعوا لك بزاف ديال الخدامي، بزاف ديال العروض ديال العمل. ملي كتورك عليهم. كتورك على شي oferta ديال العمل، كيصيفطوا لك لتحت، كيقول لك يعني المواصفات اللي باغيين هما انك تكون عندك اللغه، مثلا اللغة الانجليزيه، يكون عندك permis، تكون عندك مثلا ديك المهنة كتقنها ولا ما كتقنهاش. مثلا كتكون واحد الخدمة اللي كيطلبوا فيها مثلا جوج مهارات، مثلا تكون كتبني و électricien ولا شي حاجه. المهم انا غير كنعطيكم غير مثال الاصدقاء، صافي. وكيخليو لك الايميل ديال الشركه، كتواصل انت direct مع الشركة كيف ما غتشوفوا غنشرح لكم، وكتكتب لهم رسالة كتكون مزيانه الاصدقاء، شي رسالة تكون معتبره، وكتحط لهم ال CV. ومن الاحسن الاصدقاء ما تكذبش في ال CV، داكشي اللي كتعرف ديرو حطوا لهم تما، حيت يقدروا يديروا معاك entrevista online. مثلا انت تقول لهم انا كندوي الالمانية والسويديه، انت باغيهم غير يقبلوك، ومن يجي يديروا معاك entrevista ديك الساعة شنو تبقى تبقلل. donc الاصدقاء داكشي اللي كتعرف ديرو ديرو وما تكذبش ليهم. ولا بغيتي الاصدقاء يعني نصيحة باش تقبل لك ال dossier ديالك، خصك اخويا تكون كتقن اللغة الانجليزيه، تكون عندك الحرافي، ومن الاحسن يكون عندك permis ات، حيت ال permis ات غينفعوك وصافي. ديك الساعة كتواصل مع الشركه. وانت شنو غدير؟ ما تواصلش غير مع شركة وحده، تعمر اي شركة لقيتيها تواصل معاها على حسب المجالات اللي كتخدم فيهم انت. اي شركة تواصل معاها، في اي دولة تواصل معاها، يعني انت غير سيزارك، انت ما خاسر والو، حيت كيف ما قلت لكم انت راك ما غتخلص حتى شي حاجه، هذه مجانيه. غتدخل غتصيفط لهم. راه ما كاينش غير الاتحاد الاوروبي، راه كاينين مواقع اخرين الاصدقاء حتى هما غادي نحطهم لكم هنايا، وغادي نشرح لكم الاصدقاء بالتفصيل الممل. الا ما فهمتوش شي حاجة الاصدقاء كتبوا لي في commentaire باش نشرحها لكم هنايا. راه كاين واحد ال site اخر الاصدقاء، حتى هو قلبت عليه، حتى هو كيعطيك ال contact، كتكونيكطا معاهم في الواتساب direct الاصدقاء. وكاينين بزاف ديال المواقع، انا غنحاول انني نخلي لكم في اخر ديال الفيديو، غنشد فيديو غادي ندير record وغادي ندخل انا وغادي نشرح لكم الاصدقاء. مهم اهم حاجة الاصدقاء سيبورتيونا، حنا راه كنتقاتلوا معكم الاصدقاء. j'aime، commentaire، واللي ما مابونيش ابونا، هادشي اللي كاين. المهم غنخلي لكم الكماله الاصدقاء، انني غنقلب على مواقع وغادي ندير لكم الشرح عملي الاصدقاء، باش اللي ما فهمش يفهم الاصدقاء، وهادشي اللي كاين الاصدقاء. الموقع ديالنا هو هذا DP Group مالطا، هذا خاص بالوظائف في دولة مالطا. الدراري اللي ما عارفينش مالطا، مالطا راه واحد الدولة اللي جات بين تونس وايطاليا، وهي كتحسب داخله في الاتحاد الاوروبي الاصدقاء، يعني حتى هي في اوروبا. تدخلوا الواجهة ديال الموقع، راه كطلع لكم بحال هكا الاصدقاء، كتكليكي على الوظائف، تقلب على خدمه. المهم الاصدقاء هنايا راه كيطلعوا لك بزاف ديال الخدامي، هادو خاصين بالناس ديال ristorante وديال البيتزا وديال الشاف ديال. المهم الاصدقاء ديال داكشي، الناس اللي خاصين بالكوزينه، الناس اللي خاصين بالطياب، الشاف ديال la cuisine وداكشي، هادو راه واحد الفرصة ذهبية الاصدقاء. المهم مثلا كتختار شي خدمة هنايا، واش تخدم في هوتيل ولا في restaurant ولا هادي. المهم تكليكي على شي وحده الاصدقاء، شي خدمة انا غير كنوريكم الاصدقاء وانتم كتختاروا. هنا كتدخلك نيشان لهاد الواجهة هادي. المهم ها انت شنو كيكتبوا لك هنايا، الخدمة هادي في مطعم، كيقول المهم كيقول لك المتطلبات ديال الوظيفه، خص تكون عندك الخبره، المهارات، القدره، بزاف ديال الحوايج. المهم داكشي راه حنا كما عارفين حنا المغاربة راه تبارك الله راه عندنا العزيمة وعندنا القوة ديال انك تخدم وعند الصبر. مهما صبرتي في افريقيا راه غتصبر في اي بلاصه. المهم هنا الاصدقاء كتدخل تقدم لهذه الوظيفه. المهم هنا الاصدقاء راه كيعطيكم داكشي ديالكم. هنايا الخانة الاولى كتكتب السمية ديالك، الخانة الثانية كتكتب الكنيه، هنا الايميل، هنا الهاتف، هنايا العنوان ديالك. كدير في هذه الخانة الثالثة كدير الدولة ديالك، هنا كدير code postal. code postal كيكون متكون من خمسة الارقام ديال على حسب المدينة ديالك. هنا كدير الدوله، وهادو معلومات شخصية في الزايد. المهم كتعمر هاد الخانات كاملين، هاد الخانات كاملين كتعمرهم وكتدفع عليهم، وراه ان شاء الله راه غيجاوبوكم الاصدقاء. غير اللي مهم هو ان السيرة الذاتية ديالك، ال CV ديالك يكون ناضي. ها انتم الاصدقاء، حيت انا كاين في اسبانيا ما نقدرش نقدم لهم الخدمه، حيت انا déjà كاين في اوروبا هنايا. المهم الاصدقاء هاد الموقع هذا راه فيه ما يدار الاصدقاء، فيه ما يدار ديال بصح. كتعاود ترجع لهنايا، كتقلب عاوتاني على خدمة اخرى، كتدخل هنايا عاوتاني. بالنسبة للدراري اللي باغيين يقدموا الخدمه، قدم لوحده، جوج، ثلاثه، اربعه، خمسه. مهم اي خدمة بانت لك خاصك ضروري تصيفط ليهم. ها هما عاوتاني كيقول لك رئيس طهات، يعني تكون انت هو الشاف. المهم هنا عاوتاني كيقولوا لك الخدمات والوظائف وداك التخربيق ديالهم. المهم انت خاصك تقرا ضروري هادشي هذا، حيت باش يقبلوك الاصدقاء خاصك ضروري تكون كتوفر بك. ديك الشروط اللي طالبين هما. كتدخل عاوتاني يعني نفس الخطوات، كتعمر المعلومات الشخصية هنايا وكتصيفط لهم. هذا هو الموقع الاصدقاء الاول الاصدقاء. ودابا غنحط لكم واحد الموقع اخر.